السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم نهار جديد ونهار مختلف على ايامات الله، يعني نهار الاحد. بغيت نتقاسم معكم من نهار الاحد كيفاش دوزته، يعني مختلف على النهارات ديال الاسبوع. انا كنبغي نستاكي، كنبغي نخرج من هذاك الروتين الاسبوعي اللي ما بين الوليدات المدرسه، جري ما بين الخدمه، ما بين شقات الدار، ما بين الكوزينه، يعني كل شيء هذوك الحوايج كنبغي نهرب منهم باش انا ناخذ شويه راحه نفسي. وفي نفس الوقت حتى الوليدات حتى همايا، بحكم هذا الوباء ما عندناش فين نمشيو، ما يمكنش لينا نبعدوا. لهذا من خلالك باش نتفاداو المشاكل قررت نهبطهم غير هنا حدا الدار، منهم يمنظروا عيوناتهم، منا نديروا كامينات نتمشى، منها نستنشقوا الهواء النظيف النقي وشويه بنادم هكا وصافي. كيف قلت لكم انا قريبه ليا، نقدر نهضر غير على رجليا، ولكن بحكم الجو ما مستقرش هاد الايامات، كنخاف تقلب الجو تصب الشتا. لهذا غنمشيو بالطوموبيل باش تلا الجو بحال هذاك ما عجبناش تبدل، نهزوا الوليدات ونرجعوا بحالتنا للدار. ما غنطولش عليكم، خليكم معايا، منظروا لي عويناتكم، خلي هذاك نتقاسم معكم هاد المنظر الرائع الزوين، ونتلاقاو من بعد في اخر الفيديو. اتمنى من الله يعجبكم.
كتشوفوا بعد ما درنا هاد الجولة كميناط في جنب الواد، صراحة كانت رائعة. يعني بدلنا الروتين شوية وشوية، خلى داك الوليدات تنفسوا شوية على الأقل، ما كاينش فين يمشوا يلعبوا مع هاد الوباء. اللهم في الهواء الطلق أحسن لا لينا ولا ليهم، ما كاين ما أحسن من الطبيعة. بان لي الجو أن ما زوينش غتصب الشتا، يعني تبدل الجو، لهذا قررنا غنرجعوا للدار. يعني غناخدو، ما بغيناش ناكلو في الزنقه حيت خفت لا تصب الشتا. غناخدو بيتزا، الوليدات بغاو بيتزا، غناخدو بيتزا ونمشوا للدار. يعني سامبليتشي عاديه ونمشوا للدار. يعني واخا غير مره في الاسبوع نديرو ليهم خاطرهم بابسط الحوايج. نتغداو تما في الدار باش حتى لا صبت الشتا تلقانا في الدار، وحنا نيت عينا تمشينا شويه عينا بنادم يرتاح باش تاني يلاه كينوض يهيئ الاثنين على حسب تاني كيبدا الروتين ديالو ديال اسبوعي. كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو، ونتمنى من الله بان تقاسمت معكم شي حاجه زوينه. ما بقى لي الا نودعكم في رعايه الله، وما تبخلوش عليا تبارطاجيو الفيديو واللايكات والتعاليق ديالكم، حاجه طبيعيه كتهمني. التعليق اللي كتكتبوا ليا، يعني اراء ديالكم، اقتراحات ديالكم، صراحه كتهمني بزاف. وكنشكركم بزاف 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 بزاف. الى اللقاء.